يعني الكلام اللي قاعدين تحكيو فيه راهو غلط، راهو غلط. العباد تعرف فيصل ماهوش مستحق فلوس، ماهوش مستحق لكم انتم. مادلو فلوسي، مادلو كاميونتي، يخدم وقت اللي يحب، يجي باش يحب. هو نهار الواقع ما فما حتى شيء، déjà ماشي يقابل فيه، يحكيو بالتليفون. شنو اللي خلاه يقوم بالجريمة هذه؟ العلم لله. نهارتها يخدم معايا، ما حكى جمعة كاملة هو يخدم معايا، جا آخر جمعة خاطر بصيرتي نعمل عليه في الطريق، يمشي يسرع لي ويجي كل شيء. قال لي برجولية راني تعبت، نهار حد عشية باش نروح نمشي نتحجم ونرتاح على روحي. نخدموا احنا من الاول، ما حبيتش نسيبه، ومن بعد كي كبش وواحد كل شيء، خويا الاخر الصغير يعني خليه يمشي يروح، انا نخدموا احنا مع بعضنا. روح بدل دبشه، حج وخرج، قصد ربي على روحه. حسيلو قبل ما يروح انا déjà وقت استحقيته قلت له باش تعرفش كيفاش باش تروح، باش تروح برا نمشي يجيب لي شوية سلعه من حي الزهور. مشى جاب لي طرف ورقة واحد وكل شيء، وجاء مد الكاميون، خذا خلاصه وقصد ربي، شيخ يضحك، ما عنده حتى ما تظهر عليه حتى ربع problème، يعني كون باش يعمل مشكل. هل فيصل معناها من النوع اللي يتعاطى مخدرات ولا؟ كل مرة كيفاش هاي. معناها ينجم يكون في اللحظة ذيك ماهوش في وعيه؟ ما نظنش، ما نظنش، خاطرو عادي يخدم. الواقع يعني ما فماش يعني مدة طويلة نتاع وقت، يعني من اللي خرج يعني ساعة ولا ساعة ونص، روحت من الخدمة، بدلت دبشك، مشيت حجمت وعملت وكل شيء. وقتاش باش يتعاطى؟ وقتاش باش يعملهم هذوما الكل؟ يعني ما نظنش كانوا متعاطي. معناها في كامل مداركه العقلية. في كامل مداركه العقلية. عملها الحكاية، عملها من الغل، على خاطر دولتنا ما فهمتش انا القانون اللي عاملينه هذا يحميوا به في المرأة هو اللي يهلك برشا عباد. توا ال période هذه كل ما تسمع كان يا هاو قتل المرأة، هاو قتل المرأة، هاو قتل المرأة، هاو قتل المرأة. علاش هذا الكل؟ انت موضوعك وصل وجات اختها هي اللي وصلت له معلومه، اللي تعرف فيها وكلام وكلام وكلام. وصلت سي قف كل شيء غاديك، هو قال لك انا ما عادش حاجتي بيه، وتفهمت على procédure معينة باش تقدموا النازلة نتاعكم في الطلاق وكل شيء. هزيتو انا بيدي، محاميه مازالت موجوده، قدم قضيته في الطلاق، حضر جلسه واحده، الطفل تحاول يلقى روحه محكوم ب4 شهور نفقه. يجي الطالب صباح مطلوب. يتو في دولتنا يعني انت مرتك تشدك بالكف تاك تاك تاك، ومن بعد تبوسها منه ومنه وتقول لها سامحني. يتو هذا كلام؟ شيء هذا ما نجموش نقبلوه على رواحنا اختي الغالي. اما bien sûr ما نبرروش جريمة ما القتل. نبررش، ما نبررش، ما نبررش. déjà الوالدة قالت لي راني تشويت عليها. لا، كل وغاضتني على الآخر. غاضتنا الناس الكل. اكثر واحدة اللي بقات غايضتنا في الحكاية هذه اللي هي بنتها. بنيه صغيرة ما شاء الله عليها، ما تسمعش كلمة عيب منها. ما لقيتش حتى تاريخ يعني للوقت الحالي، يعني حتى باش نتصل بها ونعزيها بامها واحد وكل شيء. ماناش باش نبرروا موقف خونا. احنا توا هما توا في دار الحق واحنا في دار الباطل، ندعيو لهم بالرحمة وسيبونا من القيل.